أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وما أرسلنا على قوم من بعده من جند من السماء ما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم قالبون يا حسبنا على العباد ما يأتي من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا من كان قبل أن نقول أنهم إليهم لا يرجعون إن كنا معهم لدينا منظر بعد من أرض ميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمن يأكل وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من عيون ليأكلوا من ثمره وما عملت أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الخلق كل مما له من أنفسهم ما لا يعلمون وأيضا لهم الليل مثل النار إذا مظلمت والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير قدرناه منازلها حتى عاد كالعيون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك الخلق ولا الليل سابق النار كل في فلك يسبق وأيضا لهم أن حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون فإن شأن نطعمهم فلا صديق لهم ولا ينقذ إلا رحمة منا ومطعم إلى عين وإذا قيل اتقوا ما بين أيديكم ما خلفكم عليكم ترحمون ما تأتيهم من آية لا تدعوهم إلا كانوا معهم إذا قيل لهم انفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا لنا أنطعم من لا يشاء